تخلي تخش لنا في عربيه انت اهو. هتهمله. ها؟ انت رحت من السوداء اليوم الصبح بس. ما في روح اصلا. هو بروح عشان خاطر بيجيبك بس. على طول يمشي هنا كلك. لو انت مش موجود هناك ما هوش هيروح خالص. الله كريم. خلاص انا مركزي ما تروح مستوى. امور مركزي.